السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير يا جماعة. اليوم إن شاء الله عندنا مشكل تاع فويت تاع ماء في البورو. مشكل تاع فويت. أنا كنت درت قبل فيديو على الفويت، درت مشكل تاع لابيب هذيك اللي تجي لورا في ورا الكوليكتور دادميسيون. والخطرة هذه فيها فويت واحدة أخرى في البوشون هذاك اللي يجي هنا في لابيب هذه هنا. درك نحيو. المهم عندنا مشكل تاع الفويت تاع ماء، وراح نبدلو لها ان شاء الله لاشين لا كوروا ديستريبيسيون، ونبدلو لها ان شاء الله الكيتشين كومبلي فيه لا كوروا، وفيه دو طوندور، وفيه فيه الاخر لا بومباو. نحيو هذا البورتفيلتر هذا هنايا. هذا راهو المانو تاع السخانة، وحداها منا وحداها هنايا تلقى واحد البوشون. ها البوشون هذا هو اللي يدير في الفويت. هاي لاطراس تاع هذا هو اللي يدير في الفويت. هذا كيف يتنحى، او كاين واحد السيركليبس هنايا بلاستيك، سيركليبس بلاستيك هنا يتجبد يطلع هكا، يعاود يخرج البوشون. بدلولو الجمع ونديرلو شويه كول، نزيدو رونفورسيوه بشويه سيليكون هذيك وسي بون. هذا المشكل هذا هو المشكل تاع الفويت. دركا عندنا لاشين يا جماعه. كيفاش اول حاجه نبداوها واش هي؟ لازم نوسعو على رواحنا، نحيو الساليكوس نتاع لا باتري نتاعنا. غير الراكوردمون اللي درتها لكم قبل في الفيديو، هاي كيفاش تجيها. تجي هنايا فوق الكوليكتور دادميسيون، تحط فوقها الفلتر بورت فلتر هاي كيفاش تجي. باش نانيليو هذيك اللي قلتلكم عليها لا بيب هذيك اللي نحيو القرعه تاعنا هنا. عندنا هذا الكاشام دي كليبس هنا، واحد منا وواحد يجي منا نحيوه. هي فيها دوشان، فيها شين كبيره وفيها الصغيره، فيها الصغيره وفيها الكبيره. هي المراحل كيفاه يا جماعه. نهزو السياره في الكريك، نهزوها بالكريك ونشوفو نكاليوها، خاطر الكريك نحتاجوه من بعد. اذا ما عندكمش، عندكم اللي عنده في الكريك، نكاليوها من التحت، نكاليو السياره من التحت. واش نديرو بالكريك نتاعنا هذاك؟ نكاليو جهه الكارتير من التحت ونطلعو جهه ما نطلعو شعر الموتور برك باش نفتحو هذا السيبور موتور هذا، نحيوه خلاص. ونزيدو نحيو الكاش هذاك، الكاش تاع لاشين هذاك نحيوه كامل. نحيو لابولي، نحيو لا كروا هذه نتاع الاخر نتاع لي زاكسيسوار هذه، نحيوها تاع الانترناتور ونتاع الكومبريسور تاع لا كليم والطوندور. المهم نحيوها ونفتحو. تبعوا معايا دروك نعطيلكم كيفاش. نديرو كلا هكا حطب بالكريك، نحطوها في الكارتير. درك يا جماعه نفتحوا هذا الكاش دورو هذا، لازم نحيوه كامل باش تبان لنا الاخرى.
لابولي هذيك الكبيره هذيك تاع فيلبروكان. لازم نحيو هذا باش تبان باش نفتحوها، هذيك لازم نحيوها. كيما تشوفوا هاي لابولي اللي هضرت لكم عليها هذه لازم نفتحوها. هكا باش نديرو نطلقو الموتور تشعره برك غير يبان هذا البولون هذا، نقدروا نفتحوه بالكلياشوك ونخدموه. نفتحو دركا الكاش هذا البلاستيك هذا اللي هنا داير هذا نفتحوه ببولونات 10 نحيوه خلاص. نفتحو الطوندور هذا باش يخلينا نفتحو له البولون اللي وراه من دورا. عندي دي كليبس هذا اللي هنا، هذا هذا نفتحوه. كما تشوفوا هنا هاو حلينا كلش، هاو كلش باين هنا. هاي لاشين صغيرة، هذه لاشين كبيرة، هذه لا بومبا هو، هاي لا بومبا هنا، والطوندير الكبير هاو منا تحت لا بومبا هو، الطوندير الصغيرة هنا، هذا الطوندير الصغير تاع لاشين صغيرة. وهذا منا جليسير، هذا جليسير بعدا هو. بون بركا واش نديرو يا جماعة؟ بركا أهم خطوة هذه هي نركبو العجلة نتاعنا. عندنا شوفوا تولوا معايا هنايا الترو هذا خلينا من الربعة هذو الكبار، نهضرو الترو هذا والترو اللي هنا في البينيون الكبيرة هذه وفي البينيون الصغيرة هذو اللي تشوفوا فيهم هذا. حنا واش نديرو؟ نركبو الروضة نتاعنا ونديرو سانكيام، نديرو السيارة سانكيام وندورو العجلة نتاعنا لقدام حتى يطيحوا لي ترو هذو، الترو هذا والترو هذا يطيحوا مع بعضهم هنا اورليني، يطيحوا هنا مع بعضهم اورليني. واش نديرو؟ نجيبو دو بولون 13 ونحطوهم ندخلوهم يركبوا من لورا، باسكو كاين ترو من لورا راكب هنا في لاكيلاس، كاين ترو في لاكيلاس من لورا، كاين اللحول الكرو منا يدخل منا ويفوت حتى الترو اللي في لاكيلاس. لازم يطيح في الترو ويولي ما لازمش يدخل فورسي، لازم يدخل رايح، لازم يدخل ليبر، لازم يكون ليبر. دوك نعطي لكم لا بروسيدور كيفاش. بسم الله. هاو كيما تشوفوا لازم هادو يكونوا هكا ونزيدو نشوفوا لتحت برك نعطيلكم. قلنا هادو الليترو الزوز هادو يطيحوا مع بعضهم اوليني، يجيو ليني وحده مع بعضهم. ولازم نشوفوا هنايا لتحت، نشوفوا البينيون اللي لتحت يا جماعه، البينيون اللي لتحت هذا، ها
البينيون هذا البينيون هذا. هاي شوفوا السنة هذه اللي تشوفوا فيها، شوفوا يا جماعة السنة هذه ها اللي حطيت عليها ترنوفيس هذه ها، السنة هذه تشوفوا فيها مايلة. السنين هذو كلهم قد غير السنة هذه برك مايلة. هذه لازم تطيح مع هذا اللي هنا، تطيح مع هذا الروبير هذا. ها الروبير ها نديرلو الضوء باش يبان مليح. ايوا هكا وبان. ها الروبير هذا يا جماعة مش هذا خاطي، هذا خاطي. ها هو الروبير. ها السنة هذه هذا لازم السنة هذه المايلة هذه تطيح مع هذا، تطيح مع هذا. بركا واش نديرو هنا، نزيدو ندورو الرضا نتاعنا. شتو كيفاه طاح معاها، طاح السنة المايلة هذيك هي طاحت مع الروبير تاعنا هذاك. وهذو نتاعنا هادو هم يكونوا هاو كي تحط التورنافيس. دوك نجيبو بولون تراز ونعطيلكم كيفاش. هاو جبنا دو بولون تراز. حطو واحد هنا، هاو تحسو يدخل في بلاصتو منا، وهنا ثاني هاو دخل في بلاصتو. حنا لو كان نحاولو ندورو ما يدورش معنا. هاو شوفوهم ليبر، لازم يكونوا ليبر. هاو كيما تشوفوا هاو البولون، هاو نجبدو هاي بلاصتو في لاكيلاس لداخل. هاو يدخل ليبر. هاو كيما راكم تشوفوا هذه هي بلاصتو. يدخل هنا يحكم. ما من الجهة اللي من هيه ما من الجهة هذه فيها نفس السيستم. نبداو بالطوندور هذا. هو كي راكم تشوفوا جيست نرفوه برك يترخف وحده. هو درك راهو مطوندي كيما تشوفوا. هاو ليكم هذا الطوندور الكبير اللي يجي لتحت، وهاي لاشين تاعنا. هاو نفتحوها، نحيو الطوندور الدوزيام الصغير هذا. بسم الله. جيت نرخفوه برك تترخف لاشين تاعنا. نحيوها من بينيون الصغير هذا. كما تشوفوا فيها نخ مرخوفة. هي في التركبات لازم تركب هنا الجهة هذه مرخوفة، والجهة التحتانية تكون مزيرة هاك باش من بعد الطوندير كي يزير تزير. كاين اخرين يغلطوا يركبوها منا مزيرة ومن تحت مرخوفة. من بعد كي يركب وينوض كلشي يلقى لاشين تاعهم ديكاليا. كاين كيما هذا الكريسير هذا. الكريسير هذا يرحيا كنت تسمعوا فيه. هذا لازم نحيوه.
نحيو ثاني لا بومبا ونبدلوها. تسمعوا في لا بومبا كيف تزفرها. عندنا لا بومبا يا جماعة، قبل ما نحيوها نفرغو الماء تاعنا، نديرو حاجة كيما تشوفو هنا، نديرو حاجة هنا لتحت ونحلو الديريتا التحتانية خلاص اللي خارجة من الرادياتور، نحيوها، نحيو الكولي نتاعها، نديرو بركا مادا نفرغنا الماء، نفتحو هذا اللي كنت هضرت لكم عليها الدول. سيركليبس تاعو وساهل تجبدو يجي. هو البوشون اللي قلتلكم عليه، نحينا له السيركليبس، يبقى من بعد وش هو تورنوفيس بركا. هنايا تورنوفيس هكا نتبعوه. هذا هو البوشون، هذا هو اللي كان يدير في لافويت. هذا منا ثاني نحيو الكاش، هذا فيه واحد البولون منا اريير هنا، هاو يجي هنايا من اللورا. كي تكون لاكروا ديستريبيسيون مزيرة بزاف، دير بالزفار هذا. كانت الموتور كي يكون يدور تكون تزفر، عشان لازم كي يركبها الواحد لازم ما يزيرهاش مليح، عندها بلاصتها، عندها في الطوندور كاين عنده واحد لي فلاش، دوك نعطيلكم بعد كي نجيو نركبو. لازم ما تفوتش لي فلاش هذوك، كون تزير فوق القانون تولي ديرلك المشكل هذا، تولي هذه تولي لا بومبا وهذه تولي تزريت كيما هكا تزفرها. بركا واش نديرو، ننظفو البلاصه هذه نتاع لا بومبا، جهة الجوان هذه ننظفوها شويه. اول حاجه نديروها نركبو لا بومبا وهي الاولى، بعد نجيو معاها بشويه. هنا كيما تشوفو نظفنا بلاصه لا بومبا منا بالبوبي فير، اذا فيها كول كبيره نقراطيوها على الاول بالكيتار ولا باي حاجه، ومن بعد تبقى راكوش الرقيقه هذيك نحكوها شويه بوبي فير رقيق 400 برك، منديروش بوبي فير خشين، نديرو بوبي فير رقيق خلاص، مال 400 600 نديروش المهم خشين باش ما ياكلناش في الالومنيوم من. هذا هو. شوفوا هنا درك قبل ما نبداو نركبوا في الحوايج، نعطيلكم الحوايج اللي شريناهم. قلنا هذا كيت كومبلي، فيه لاشين الكبيره وفيه لاشين الصغيره، فيه طوندير الكبير وفيه الطوندير الصغير، نزيدو واش فيه، وفيه هذا لابولي هذه، فيه لابولي هذه
فيه هذه ما نركبوهاش حنا، هذه في هذه تركب في لي موتور القدم، تركب في الكلي في الجولف سيريكات، هذه اللي فيها موتور 1.4، هذه حنا ما نركبوهاش، هذه ما نديرو بها. وعندنا هذه لا بومباو، هذه لا بومباو تجيب الجوان تاعها. هذا كيت كومبلي، هذا جماعة يدير 1600 كيت، هذا هكا بات فيه هكا يدير 1600 مع الكارطونة هذه. وهذا في ماركة مليحة الفابي، هذه ماركة المون. وشريت ثاني هذا شريتهم وحدهم، هذا شريته ب150، هذا نتاع الطوندير تاع الكروة هذه. وهذه كروة ثاني شريتها ب150 في البوش. بون شرينا لها الجي 12، هذا كونسونطري نخلطو فيه لو ديستيلي. وهذه الزيت باش نديرو لها فيدونج، هذه الزيت دير 200,000 4 لترات سيمي سينتيتيك نافستيليا 1040. وهذا البوش، هذا الفلتر اويل، هذا في البوش يدير 70,000 ولا. بون هذا هما الحوايج اللي شريناهم باش نركبوهم. قلنا هذا كيت كومبلي، هذا يدير 1600، كي تشريه كومبلي خير يجيك موان شير، بركا نبداو ان شاء الله، نبداو نركبو ان شاء الله.